تحدي جديد لقابلية الفنانين. اكو عندنا او دولاب ملابس قديم مهمل وخطر مكسر، شايفين؟ يعني شوفوا البسامير، شوفوا البسامير كلش خطر. اريد اراويكم شلون راح نسويه بحيث يكون جميل وقطعة فنية وأمان يستعملوه الأطفال بداخل الصف، بدل ما نرمي هاي القطعة بالزبل. خلونا نشوف شلون راح يصير هذا الدولاب ويانا. بس أراويكم الإنجاز اللي دا يصير. سوينا له رف وراح نعلق له هاي القطعة أو دي علقوا الملابس، وجوا راح نحط كابي للأحذية، وهاي الباب نكسر. جبنا لها سقفانات جديدة وحطيت 3 بدل 2. وشوفوا wow beautiful. طبعا انطينا له varnish لأن حبيت لون الخشب. كليته عملنا له sanding، so طبعا كلش نظيفة وألوان الخشب كلش حلوة. شوفوا لي هالقطعة شلون صارت، الله الله. طبعا ينفتح وينسد ودولاب كامل و shelf، ولما راح نحط بيه اغراض الدراما راح ارجع ادز لكم صورة. الحدث كملت وياي جنطة السفر، الله الله. Anyway let's see، هنحطها على الكنتور ونشوف. تقريبا بدت الأمور تتوضح وتصير حلوة. أريد طريقة أثبت بيها الوجه مال الديناصورات وهذول ال puppet. حطيت علب معدنية اللي تمسكهم، وهذول حطيت كرات من الفلين تمسكهم. وبسم الله ما شاء الله، كثير متحمسة أشوف الأطفال يلعبون ويا هاي الأشياء، يعني لبس الشرطة، لبس رجل الأطفاء، اللبس الصيني، السمك لبس صيني أيضا، كردي، وهذا اللبس شو cute، وهذا الصيني، وهذا الهندي، وهذا Algeria الجزائر. يعني حاولنا والجود من الموجود. الله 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 الله، شايفين الأجواء الآن من قلب الحدث. شوفوا لي هال 3D الأوراق، wow. شوفوا الجمال، الله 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 الله، كل هذا منطقة الدراما، الله الله. شوفوا لي هالأجواء، هذا كله هسه اشتغلته. الله الله الله، wow. يعني هنا منطقة الدراما تقريبا كملت، دراما وموسيقى، وأريد أعلق ال sign وأحتاج القلادات والإكسسوارات. بسم الله ما شاء الله، وأخيرا كملت دراما، ركن الدراما. وأحلى ما بالموضوع جنطة السفر، شقد حلوة. شوف.